الناس نزلت على الشارع كلها، لا اسلام ولا مسيحية، كلبنانيه يحصلوا حقهم. يعني سكرت مع العالم. هيدي انتفاضة شعب، شعب الجعان. وجعنا كلنا هيدا. وهي وقفة عز. لبنان حلو كثير، ان شاء الله يصير احسن، بس ما حدا شارف قيمته. صراحة بالحركة الشبابية انا معهم 100%، 100%. الشعب له حقوقه، له طلباته، ولازم تتحقق طلباته. كان يقول سويسرا شرق، هلا شو لبنان؟ يعني صار لي 50 سنة عم بتضحي كرمال لبنان، يعني حوالي 30 سنة ولا أمل للأجيال اللي جاية. وعملت عائلة، جبت 4 شباب للبنان، وهن كمان بدورهم بدهم كمان يقدموا. إنه أعمل لقمة طيبة، الناس تاكل لقمة طيبة تنبسط فيها. عرفت الشغل؟ شباب بلدنا، شو مستقبل هالبلد غير شبابنا؟ بالنهاية هيدا مستقبل البلد، هاو هن اللي بدهم يمسكوا البلد، هاو هن. لأنه الشاب اللبناني بيخلق بهالدنيا بده يأمن كل شيء. صح، نحن مرقنا بأيام صعبة، بس لازم نهون للجيل الجاي. بيتعود يخدم حاله بحاله ويأمن حاله بحاله، وبيطلع رجال، ما بيطلع حيلا رجال، نقوى رجال العالم كمان. يخدم من قلبه، بكون عم يخدم لبنان. هو أعظم شعب على وجه الأرض مع احترامي لكل الشعوب، ولازم يكون كمان أعظم وأعظم شعب على وجه الأرض، لأنه نحن 5 ملايين يا جماعة. أكيد يحبوا بلدهم، لأنه هذا بلدهم بالنتيجة وما بنستغني عنه. أنا عم ربي عائلة، عم ربي أجيال، هالأجيال نربيها على محبة الوطن، ما نخليهاش تهاجر، ما نخليهاش تسافر، تدل بهالبلد، نعلقها بجذور بلدنا، هاي بلدنا بالنهاية، هاي أرضنا وهي بلدنا. لبنان كتير حلو، بلد غير شكل، لأنه اللبناني عنده اجتماعيات أجمل اجتماعيات بالعالم. لو شو ما صار أساساً لبنان بلدنا، هذا بلدنا، هو أحلى بلد بالعالم. بلدنا أحلى بلد بالعالم، بالعالم أحلى بلد بالعالم. ونحن بلدنا ما بينكره، لبنان أجمل بلد بالعالم وأحسن بلد بالعالم. بيعيشوا مع بعض، بياكلوا مع بعض، لا ما بيعرفوا بعض، بيتعرفوا مع بعض. وبلبنان إذا وقعت في حدا يلمك، إذا جعت في حدا يطعميك، إذا عطشت في حدا يشربك، إذا بكيت في حدا يطبطب لك، هاي ما بتلاقيها برا، لأنه في عاطفة، في حنان، بعد الناس بتحب بعضها. عرفت؟ هي هيدا الميزة بلبنان، نحن الناس بتحب بعضها. أكيد لبنان بده ضل أحلى بلد بكل العالم. وأكيد كل حدا عم يجي على لبنان عم يشوف شو لبنان. لبنان رح يضل أحلى بلد بالعالم بإذن الله، بإذن الله، بإذن الله. لبنان ما في خيو. خي الشباب اللبناني، ما في شعب قد الشاب اللبناني، والشعب اللبناني بحب الحياة، بحب الحياة، بحب يمكن الكيف، بحب بس يكون هو قادر يعيش، انه هي هاي الحياة. ونحن لبنانيين واعظم شعب بالعالم فعلا، عم بحكيك جد. جرب خليك هون، جرب خليك هون، من قلب ابوي عم بقول له اياها الخبرية. صدقني من بعد هالبلد ما في، وكل انسان انا باكد لكم عايش مغترب برا بلبنان، لو مات برا بده يموتوا بقلبه حرقه بلده ووطنه، لانه ما إلك الا وطنك، ما إلك الا ترابك، ما إلك الا ارضك، لانه المال قد ما تجمعه ما بيفيدك شيء، اخر نتيجة بدك تتركه وتفاق. لبنان صدقوني يا جماعة، لبنان هنياله له مرقد عنزي بلبنان. كيف ما تبرموا تسمعوا زيت النشيد، شعب طيب بحب أرضه، كلنا سوا إيد بإيد بنقدر نعمل منه جنة على الأرض. كل إنسان بيقطع بظروف، كل شعب بيقطع بظروف، بس أهم شيء وتبرهنا المرة الألف إنه باتحادنا قوة كتير كبيرة. رح يضل لبنان أحلى بلد بالعالم، وسوا رح نعمل منه جنة على الأرض لأولادنا تيعيشوا فيه ويفتخروا، يعلوا راسهم ويقولوا نحن من لبنان. العالم عم بتحب بعضها، عم بتجمع بعضها، حط ايدها بايد بعضها. احنا ما بقى فينا نتحمل، الله كبير. يعني كيف ما برمتها بتروح على الفقير، لانه ما فينا ووجعنا. كان صار من زمان لازم يصير هيك، يعني فوضى بفوضى ضيعنا. حرام وقت العالم بالجوع. بدنا نبني هالوطن. الله يحط ايده معهم لهالشباب. هالحراك اللي هلا صاير، الله يقويهم، الله يقويهم، الله يقويهم. يا ريت فيني انا انزل، بس انا للاسف ما بقدر انزل. واذا انا ما نزلت، خيي بينزل، ابن عمي بينزل، ابني بوديه بنزله. هيدي شغله لازم نكون ايد بايد مع بعضنا البعض. وبقول للشباب اللبناني الله يقويهم، والله يشد الظهر فيهم، والله يعطيهم عزم ويدلوا بهالقوه، ونحن كلنا معهم. الشباب اللي الله يقويهم ويشدهم ويعطيهم العافية. الله يحمي هالشباب اللبنانيين كلهم يا رب. يا رب انت تقشع حولته هالبلد، يا رب ما لنا غيرك يا الله، انت اعمال عجيبة بهالارض واعمال عجيبة فينا وبهالشعب اللي موجود بهالارض. الحياة صعبة، خلص خلصونا من هالشغلة. وين رايحين ولوين بدنا نوصل؟ كانت العيشة حلوة، كانت العالم تحب بعضها، ما كان الغني ياكل الفقير، كان يساعد الفقير. هلا بدي يعملوا علي متر مول contrôle لا اطلع من هون للتبانه، لما حرام. انا عندي 3 بنات عم بشتغل ليل نهار انا وبيهم، ليل نهار. الدرزي والمسيحي والمسلم والسني وكلنا بنقول الله، كلنا الله، كلنا مرجع واحد، وهذا مرجعنا. يعني في امل بمستقبل لبنان من وراء هالشيء اللي عم يصير اليوم. لبنان احلى بلد بالعالم لو مهما صار، واحلى من هيك، بس للاسف للاسف الشديد انه ما حدا عم يعرف له قيمة الا الشباب والبنات وهالمعترين مثل فضل حكايتنا. حلو لبنان وشعبه احلى ومضياف وكريم. اكيد حلو، اكبر صور يصير الخربت والعمر ده الحلو. لبنان احلى بلد بالعالم بطبيعته، اول شيء بشعبه، يعني في ثقافة حلوة بلبنان، محبة، العالم تحط ايدها بايد بعضها على طول. بحب الحرية، بحب الشغل. لبنان بيجنن عن جد، لبنان بيجنن، يطلعوا خصوصا على هالجبال اللي بتجنن، اللي بتحس الله موجود فيها، الله الله مع الله للكل، مش مسيحية واسلام. الله يحميهم كلهم يا رب. لبنان اصغر بلد واحلى بلد واجمل بلد. الله يرحمك يا وديع الصوفي لما قال لبنان قطع السماء، حرام عليكم. بيجوا على اللقمة الطيبة، بيجيني من كل البلاد. في الاكل، يعني اكلنا عم بيجذب كل الناس تيجوا يذوقوا الاكل اللبناني. بلد الوحيد اللي فيك تنزل من الثلج على البحر بظرف نص ساعة. نص ساعة بتصفي بالجرد على الثلج، ونص ساعة بتصير على البحر، وما بتشوفها هيدي بحياة العالم كله. يعني أحلى من بلد لبنان ما في، إذا بنبرم الدنيا كلها. بشعبه، بشعب عالمه، والله بالنخوة تبعه. لكن لك قومي فدع قوم العالم، عاش قومي مشان المليح وعمل المليح. تا نحكي المزبوط انه بتحس الشعب كريم، بيجي غريب على بلد بتلاقي بيتأهلوا فيه، بيستقبلوه، بيساعدوه، ايش بده. بتعزمني بعزمك، بتعرفني كل واحد، اذا في واحد بالجرد بيعرف ابن البحر، وابن البحر بيعرف ابن الجرد، كل العالم بتعرف بعضها. وين ما تفوت انت بتفوت مبسوط، وبعيش لبنان على طبيعته الحلوة، ونحن محسوسين عليه. وانا هلا صار لي 40 سنة بشتغل بهالمصلحه، وميت وبموت بنتي وليدي وحياتي كلها كرمال لبنان. بس بنحلم بهالاولاد تيكون عندهم مستقبل. هيك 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 بحلم لبنان يكون كلنا فد قلب ورب، حوش كل واحد محل. ولو بحلم بلبنان انه كل العالم يكون عندها شغل وتكون عايشه مرتاحة، هذا اللي بحلم فيه انا. السهم بالفقير ب1000 ليرة بشبع، تاكل ب1000 ليرة سندويشة الفلافل. تي ياكلوا مثل البشر، تي يشموا الهوا مثل البشر. لبنان جنة الله على الأرض. لبنان أحلى بلد بالعالم، ولبنان أحلى بلد بالعالم لو شو ما صار. يعني اللي يجي من برا جاي على وطنه، على بلده، يعني مهما روح الإنسان تغرب بده يرجع على بلده. هذا لبنان وما في منه أبداً. نحن كلنا للبنان، وكلنا للوطن، وكلنا للعالم. أحلى بلد بالعالم، الله حمية. كل واحد منا كل يوم على بكره لازم يسأل حاله كيف عم بخدمك يا وطن. لبنان أحلى بلد بالعالم. بلد الأخضر، بلد المحبة، بلد الشعب اللي قلبه طيب. الشعب اللبناني طيب كتير لأنه بحب بعض. لبنان أحلى بلد بالعالم لأنه شعب توحد تحت راية العالم، أرزت لبنان الخضراء. كوني خلقت بالبحر بقول أنظف وأحسن ثروة سمكية هي موجودة بلبنان. وبعدين بمناخه وبطبيعته وبدول العالم كلها ما فيه. الشعب اللبناني محب، وعنده أخلاق وعنده أدب وعنده احترام وعنده علم ثقافة. شعب مثقف، شعب متعلم متحضر. بعد بلدي ما في ولا يمكن يصير أبدا قطعيا. يقعدوا مع بعضهم ما يعرفوا هيدا لا هيدا سني ولا هيدا شيعي ولا هيدا مسيحي، كلهم كانوا يد وحده وكلمه وحده. ما عادش في تفرقه بين اسمر وبين احمر وبين اخضر وبين، صاروا كله شعب اللبناني شعب واحد تحت محبة واخلاص ووفاء لهالبلد الطيب. وطن يرجع لاصالتك ويرجع هالشعب لاصالته. نحن بدنا نحط كل ثمره حياتنا بهالبلد حتى نرجع باذن الله نحييها. والوطن غالي علينا، واحنا بنخدم الوطن من قلبنا ومحبتنا ومن كل المحبة. الحب الاهم شيء، انك انت تحب بلدك وتحب وطنك وتدافع عنه. انا خدمت وطني بكل اخلاص ووفاء. انا اشتغلت هون 40 سنة بالمصلحة. خدمت البلد من 1972 الى 2010، خدمتها باخلاص باخلاص باخلاص. ولازم أكون مخلص لوطني، إذا ما كنت مخلص لوطني مش مخلص لابني ولا مخلص لبيي ولا مخلص لحدا أبدا. لبنان أحلى بلد بالعالم، شو ما صار وشو ما تأتى. مستقبل إن شاء الله إن شاء الله إن شاء الله 3 مرات إذا بريد الله المستقبل يكون أحسن وأحسن وأحسن بلد بالعالم. لبنان المستقبل المفروض يكون جنة، وبتأمل يكون جنة. لبنان باقي، لبنان باقي، لبنان باقي، طالما نحن باقيين وصامدين. لبنان أحلى بلد وبده يرجع أحلى بلد. ما تخاف على لبنان، الله موجود بده يحيي لبنان لأنه هيدي بلد الأنبياء. لأنه بس تحب بعضك والبعض بيطلع الوطن. لبنان أحلى بلد بالعالم، هيدا وطن، وطن الكل، وطن العروبة، وطن الدنيا كلها. مهما تغلبت الظروف عليه وشو ما صار هو أحلى بلد بالعالم لبنان. لو ما نحن صورتنا من الأساس حلوة ما كان لبنان أحلى بلد في العالم، شو ما صار أجمل بلد. بس يلي فيه ما عارفين قيمته شو هو، بس تروح تجرب برا وبتجي لهون بتقول يا محلى تراب لبنان. لبنان أحلى بلد بالعالم، بالعالم، العالم كله، لأنه الواحد بجرب. ما في مثل بلدك، لأنك إذا رحت بتضلك غريب، تقعد 20 سنة بيقولوا هيدا غريب. لبنان أحلى بلد، وين ما رحنا وين ما جينا هيدا البلد بلدنا وبدنا نضلنا موجودين فيه وندافع عنه. وأنا بطلب من أولادي إنه يضلوا هون وما يتركونا ويروحوا. فتش على الأفضل، وقفت من زمان لأني مقتنع إنه لبنان أحلى بلد بالعالم وهو وطني. يا ريت نتعلم من الجيل القديم تنبني سوا بلد المستقبل لأولادنا. أرجع لنا يا دهر ما كان في لبنان، كانت لنا أحلامنا والمنى وكان صفو الزمان والعيش حلو الجنى، يا دهر أرجع لنا ما كان في لبنان. اللي عم يصير هلا هيدي مطالب محققة. جوعونا الشباب صغار وكبار، دافعوا عن أرضهم حبا بوطنهم تيحافظوا على لبنان. الوطن بينبنى على محبة شعبه لبعضه. خلي لبنان أحلى بلد بالعالم لأنه مناخه حلو وطقسه حلو، كل شيء حلو بلبنان. وشعبه كله بحب بعضه، شعبه مخلص لبلده. بحب لبنان، لبنان أحلى بلد بالعالم. جيب لي مثل طبيعته لبنان وين في؟ موقعه بحسب بيحبي كل الأديان على وفاء. وأجمل بلد بالعالم لبنان، ببحره، بجباله، بشجراته، بأرزاته، بشعبه المضياف، غيرة أهله ومحبته لبعضهم، الرابط العائلي بين بعضنا. معلوم لبنان أحلى بلد بالعالم لو شو ما صار. بحببني بأرضي هي طيبة الشعب اللي فيه. لبنان أحلى بلد بالعالم. الحب فوق كل شيء وفوق كل حاجز. شيء كتير حلو. لبنان الطهارة، لبنان الكرم، لبنان شو بدي أقول لك عن لبنان؟ لبنان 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 بدي اتغزل فيه. إذا حبيبتي هالقد حلوة كيف وطني لبنان. جرب غير بلاد، تقعد جمعة جمعتين شهر بترجع بتقول يا ريتني رجع لبنان، يا ريتني برجع اقعد بلبنان. في حنين للبلد بيجمعنا مع بعضنا، في حنين فوق الطبيعة، لأنه نحن خلقنا بهالبلد تنموت فيه. ولازم كل هالشباب تجي وتقعد بلبنان وتعيش بلبنان. نطلب من شبيبة المستقبل يحافظوا على لبنان، يجوا يضلوا يتكاتفوا ويبنوا وطنهم. جبناهم أقوياء حتى يكونوا أقوياء على هالأرض. هاي بلادنا نحن لازم ننميها، مش هي تنمينا نحن. إذا هن فلوا مين بده يضل فيه؟ هن يأمنوا لبنان، هن يكونوا الوطن، هن يكونوا الضمانة. فينا نبني بلد إيد بإيد مثل ما عملوا من شي جمعة، من الشمال للجنوب حطوا إيدهم بإيد بعض، وصلوها رسالة لكل العالم إنه نحن صح شعب ما بنحب الحرب، ما بنحب إلا السلام، ما بنحب إلا العيش المشترك. بدنا الله والوطن، هذا اللي بدنا إياه من الشباب، هن يخدموا هالوطن. ولبنان أحلى بلد بالعالم لو شو ما صار، وشوفوا بعد الشعب اللي فيه عم بيزيد، معناتها حبهم لوطنهم. لبنان أحلى بلد، وين ما برمت وين ما رحت ما في مثل لبنان. وطن أمياتكم وبياتكم هون، هذا لبنان، هذا لبنان، هذا لبنان. أكيد لبنان رح يضل أحلى بلد بالعالم لو شو ما صار، لو شو ما عملوا فيه. اللي بيعرفوا قيمته للبنان قليل قليل اللي بيعرفوا قيمته. على كل حال لبنان أحلى بلد بالعالم، شو ما صار وشو ما عملوا، هذا هو لبنان ونحن بنحبه. من 7 سنين بلشت قصتي بلبنان، بلشت قصتي على يوتيوب، على انستغرام، وعلى فيسبوك، أكثر من 30,000 صورة، أكثر من 2000 فيديو تفرجي للعالم وللبنانية اللي كانوا يمكن شوي فقدوا أمل ببلدهم إنه نحن عايشين بأحلى بلد بالعالم. هو أحلى بلد بالعالم فينا، فيكن، بشعبه الطيب، بأكله، بمناظره، وبأكثر بكثير من هيك.